6 محطات مياه إسالة رئيسة في البصرة انصبت جهود الصيانة عليها بهدف حل الأزمة غير المسبوقة التي تطورت بفعل تلوث المياه وشحتها، والتي لم يترك التسمم الناجم عنها بيتا إلا وطرق بابه هنا. وشملت أعمال الصيانة إصلاح المضخات والتكسرات في شبكات المياه إلى جانب تنظيفها. الأعمال ابتدأت في محطة الآر زيرو كبداية كمحطة لنقل الماء إلى مناطق البصرة. ابتدأت هذه الأعمال بتنظيف الأحواض من النباتات إلى الأشنات وتنظيفها من الأطيان. بعد ذلك تم صيانة مجموعة من المضخات والأنابيب. معالجة محطات المياه الجزء الأكبر منه جرى بشكل طوعي بل ومن دون مقابل مادي، فالعشرات من المهندسين والفنيين لم يدخروا جهدا لأجل تشغيل المحطات لتلبية طلب المواطنين المتزايد على الماء. والمثال البارز على هذا كان في قضاء أبي الخصيب الذي تعرض لكارثة ملوحة قاتلة. احنا تبرعنا من عندنا تبرع بدون مبالغ مالية وبدون كل شيء، انه ننصب مضخات ونساعد دوائر الماء حتى يوصل الماء اللي صالح للغسل وصالح للشرب للمواطنين بقضاء ابو الخصيب. يعني ناس متدمره صار لها 4 اشهر ماي ما عندها بسبب ارتفاع اللسان الملحي في شط العرب، وصار لنا 4 اشهر بدون ماء. طوعنا احنا وجماعتنا الحدادين نصب مضخات مثل ما تشوفون المضخات، وان شاء الله بهاليومين ان شاء الله يكملن. وفي قضايا بالخصيب يعتبر مسؤولو صيانة محطات المياه حلولا وقتية ليس إلا في ظل تقادم شبكات الماء وتهالك المضخات، والحل يكمن برأيهم بإنشاء محطات تحلية جديدة بطاقة 2000 متر مكعب في الساعة. هذا علاج وقتي يعتبر الحل الأمثل والحل الناجع لحل مشكلة الملوحة هي إنشاء محطات تحلية. عندنا 4 مناطق، إذا تم إنشاء محطات تحلية بها وبطاقة 2000 مثلا متر مكعب بالساعة يمكن حل أو نقول نضمن حل مشكلة المياه في قضاء أبو الخصيب. البصرة التي يجري فيها شط العرب وكانت مهدا للزراعة، المد الملحي والتلوث صارا يهددان أمنها المائي، والأزمة الأخيرة التي أججت الشارع خير دليل على هذا. وقد طالبت مفوضية حقوق الإنسان الحكومة بالعمل على تنفيذ مطالب المتظاهرين، خصوصا والماء لا تزال نسبة الأملاح فيه عالية. سعد قصي، الحرة، مدينة البصرة.